تدري وانت ما عرفتي تكملين الفيلم، انت الحين طحتي مغمي عليك، ما عرفتي تكملين. ما بداني اتليل، اما فتحت عيني بوم على راسي واقفه. والله لو انا مكانك يا بدريه، لا امه ولا امي ولا حد في الدنيا يطيح علي. حبيبتي هالمجال لا ناسه ولا اصوله، واول درس في هالمجال انك تنسين الكذابه، تدخلين محمد وامه من باب وتطلعين من الباب الثاني وتخلينهم يدورون يدورون يدورون. يا غبيه ترى انت ايش قاعد تقولين؟ خالتي نوال انا تخلخلت وضلوعك. اقول عمشه راضيه عن كلام بنتك؟ لا والله ما تخلخلت، انا بكسرها. هذا كلام تقولينه؟ انا لي تفاهم ثاني معك. يا نويل اصبري. نوال مع السلامه. نوال اسمعيني بس. شوفي في الوهم فسلتيني مع المرة. هذا كلام تقولينه؟ رايحة تجهزين بالسوق ها؟ رايحة تجهزين بتعرسين؟ ما في عرس، ما تعرفين نويل انت الحين تمسك رجلها ومتمسك ولدها وتقول لها انت شيطانة وتذوب ما تنفع، وانت كلها انت ساس البلا، انت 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 يا الكذوبة العودة انت. ارتاحي، ما في عرس ها؟ ما في عرس، جعلتش الوهم. امشي يلعي وجع وجع ضيقت صدري. الله يسامحك يا بدرية على اللي سويتي فيني، يا ريتني ما كلمتك، يا ريتني ما كلمتك. وانا شكو ها؟ وانا شكو؟ ما حد قالش تنصحين؟ وانت ما حد قالش تبكين؟ ما تعرفين تشغلين مخك؟ كذي الواحد يكذب؟ اهدي ايش فيك؟ اهدي خلاص. ايش فيكم؟ ايش فيكم؟ خلاص ما راح اتزوج الرجال وطار من ايدي، بقعد اجابل وجيكم طول العمر. يا هلا يا هلا يا هلا، صبحت الله بالخير. صباح النور. أقول يا نوال أجيت قهوة عندك؟ ماكو داعي. ليش بعد؟ وش سويت لكم أنا؟ أنت بعد زعلانة علي؟ واي إيش فيك أنتي؟ آسف مقصدك غرقتك، أنا أدري أدري أنا غلطانة اللي رديت عليك وكلمتك. فيك يا نوال يا بنت الحلال، والله مو قصدي. يا بنت الناس تعالي. ماما أمشى أمسك هود عادل. أقول أمسكي أنتي، أمسكي، ويوم أنك جويدة كذي ليش حاطة حيلك بالشارع وحاطة حيلك بالبيت؟ يما كلمتي خالتي نوال؟ كلمتها ويا ريتني ما كلمتها، إن شانها ما هونت على العرس قبل بتهون الحين. ليه يما؟ أنا فصلت فلوس في العرس، حرام عليكم بتزوج. حنا اللي حرام علينا ولا أنت اللي حرام عليك؟ يا العوبة يا أم لسان طويل. يما ما قلت شيء بتزوج. ولي ولي بسم الله عليك يما، ساعديني أمك، ساعديني أدش داخل. أدخلش داخل يما، بس ترى بعدها بطلع. أنت مهمك غير الطلعات والفساتين والعرس، وأمك مهمتك آخر شيء. لا يما، بالطقاق بالطلعات والفساتين والعرس والمستقبل أهم شيء أنت. بسم الله عليك. الحمال مأثر عليك واجد. اي واجد يمك، ساعديني. اي ولا ولا شي حلو، شي يفرح، شي يونس. اي يونس اللي يغث يبطل كبد يفقع المرارة. يا نوال يا حبيبتي يا بعد كبدي الله يهداك، ترى لا تنسين ان انت اول وحدة تمنيتي دلال تكون من نصيب ولدنا عامر. حتى قبل لا عامر يفكر فيها. علشان كذي انا مجروحه منها اكثر منكم ومصدومه فيها. انا ماني مصدومه، انا قلت لك من قبل ترى دلال بنت مو متوقعه، يعني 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 بنيه تصرفاتها غير متوقعه في بعض الاوقات. بس تبين الصج، البنيه طيبه، البنيه تنحب، البنيه دمها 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 خفيف ماكو مثلها. طبعا اكيد ماكو مثلها، اللي تقول حق اختها انا ادخلهم من باب واطلعهم من الباب الثاني، وهذا اللي سوته بنت عمشه، بتخلي ولدي يسوي الحفله عندهم بدل ما يكنسلها ولا ياجلها. حفلته زوجته يحبها تحبه، يا تبي تشارك حياته يا نوال. أنا عارف، أنا عارف أن أنت مشروخة من الداخل وزعلانة ومتأثرة جدا، ولكن هذا شيء طبيعي لأن أنت زوجتي، وأنا عارف أن أنت تأخذين الأمور وصغائرها وتكبرينها وتقلبين الدنيا على رأسنا. الحين هذا اللي صار، صغائر الأمور؟ يعني أنا ماني منطقية؟ طبعا
انت لا منطقيه ولا عقلانيه ولا موضوعيه ولا تطاقين اصلا. والله يا نوال ترى طقت كبدي، لوعتي كبدي وانا احاول اقنعك. شوفي ترى لا تزعلين، اذا ولدك بيسوي العرس ببيت عمشه وبيسوي مكان ثاني انا بحضر. متي حياك الله اهلا وسهلا، متي جايه باجر واحده ثانيه واحضر معاها. ماني جايه، وتعرف شنو؟ انا راح اترك لكم الدير وهج بروح امريكا حق بنتي. يلا معك. درب السلامه. حياك الله، بس وانت رايحه هناك سلمي على بنتي، قولي لها ابوك ابوك يسلم عليك. تعالي ترى ما عندك شفيزه. هاي أمك، شلونك؟ هلا هلا خالتي، فيكم شيء؟ لا، أنا جاي أخذ أمك من رقبتها وتلها للعرس. إيه خالتي أمشى تكفين. إيه إن شاء الله. جا الملاج. الملاج سوى حادث. عوذ بالله، بسم الله. هو بس سيارته تعورت وكتمان تبريرة خفيفة. زين، وينش علي منه؟ أجل أمك وينها؟ غرفتها. زين. تبيني أساعدك خالتي؟ تمشي عني أمك. عمشة؟ ميرنك ملقوفة، انت زعلانة، ايش تبين بالعرس؟ الله يا زينة زينة يا حلوة حلوة، اقول يا نويلة دام انك ما انت بجاية اعطيني اياه. حبيبتي فستاني هذا براند عالمي. فستاني حبيبتي احلى. اقول دام انك ما انت بجاية اعطيني اياه انا خشه والعرسة تجويري البسه، اكون ضعفت. عمشة تعرفين بغلاطك عندي، لكن هذا الزواج انا ماني مقتنعة فيه. أدري يا بنت الحلال إنك ما أنت براضية، وأدري إنك تشوفينهم ما يصلحون البعض، وأدري بنتي عوبة، لكنهم يحبون بعض ومبسوطين وفرحانين وفي عرس وطقطقة، خلينا نستأنس. بس بهالبساطة؟ أيوة أبسط من كذي، أنت ما تشوفينهم ما يصلحون البعض، صح؟ أبد ما يصلحون البعض. خلاص، يعني بكرة بعد بكرة بيتهاوشون، وبنتهاوش معاهم، الحين خلينا مبسوطين. تكسرين بخاطرهم، خلينا نفرح يا بنت الناس، قومي. يا ولي يا ولي يا ورع اقعد. خلاص اغير هدومي. يلا يلا يا ولي، بس انت بس. يلا يا نويلة يلا يلا يلا.